Bonjour، صباح الخير، صباح الورد، صباح الفل والياسمين. ليكم وحشة كبيرة البنات، surtout الامهات. عندي برشا ما عملت لكمش هكا فيديو يخص الامومة والصغيرات والفازات هذوما الكل. به كيما نعرفوا الطقس ولا بارد، وتوا معناها الوقت هذا الصغيرات الكل يبداو يعانيو من معناها من سيلان الانف الكل، الجيوب الانفيه. donc جبت لكم معايا الحل. الحل شنو هو؟ اللي هو تنظيف خشم ال bébé والا ال nouveau-né. donc عندنا برشا حاجات معناها ننظفوا بها. به عندنا le fameux Physiomer، هذايا يجي هكايا unidose. الباكو الله غالب انا خاطر طيشته، donc ناخو باكو. فما زوز انواع، فما الباكو الصغير فيه يظهر 10 كعبات 5000 هكاكا، فما الباكو الكبير اللي فيه 20 كعبة ب10,000. donc هذايا ال Physiomer اهو كيفاش هكا، كي مش مكتوب عليه Physiomer، ما عرفتش اذا واضح لكم بالكدا ولا voilà. donc يجي كيف ما هكايا، كل واحدة يعني خاطر نحي من الباكو ونحطهم في القجر، يجي كيف ما هكا كعبة كعبة. donc هذيا unidose نستعملوها، سهل برشا. donc هذيا كيفاش نستعملها؟ هذيا نحسبوه ال bambino نتاعنا، هذايا دبدوب جمولتي. donc تشد ال bébé هكايا هكا، استنى بلي من بعد شوي باش يبدا واضح. OK، donc عندنا هذايا ال bambino نتاعنا. Coucou، عسلامة تتاوات. donc نرقدوه كيف ما هكايا، وعندي هذيا هكا من هنا تتحل، ونشدو هكايا معناها راس ال bébé. وباش نحطو انا مثلا ان هنا soit disons هذيا الفتحة الاولى نتاع المنخار وهذه الفتحة الثانية. donc انا نشدو بالباهي هكايا ونحط معناها نفرغ الاولانية هكا ونمسح له، ومن بعديك باش نولي نعمل له العكس هكا على واحدة ونفرغ له الاخرى هكايا معناها في الفتحة الثانية. هذايا بالنسبة لهذا. نجم زاده هذايا نظف معاه هذايا l'appareil هذايا l'appareil هذه برجولية طيارة على الاخر، يرحم والدين اللي صنعها والله. donc رحمه من عند ربي. هذايا شني كيف ما العادة فيها partie هذيا راهي سيليكون ما تخوفش، حنينه معناها على الخشم، وفيها ال partie هذايا و tuyau هذايا. donc هذيا شنو باش تعمل ال Physiomer هذايا في الخشم نتاع ال bambino نتاعك، ومن بعد هذيا هكا باش تنزل هكا وتحطها في الخشم وتجبد. ما تخافش معناها ما تدخلش الوسخ معناها حاشاكم اللي موجود في الخشم باش يجيك في حلقك والا لا. علاش؟ خاطر فيها déjà filtre. ها هاو ريتوه، اهو فيها الفلتر هذا c'est déjà انا باش نطيشو ما عادش. donc فيها الفلتر، وهذه راهي تتغسل وتنضاف voilà. وهنا كما قلت لكم سيليكون حنين على الاخر معناها بالكل، ومعاها اهو ال recharge نتاعها اللي هو هذاك الفلتر هذاك. هاي واحدة اخرى. donc facile، هذه كعبه هكايا مش كعبه قدامكم. donc هكا نحطها هنا voilà هكا ونسكر، حطها هكا في الخشم نتاع ال bébé ونجبد من les deux côtés. Donc هذيا l'appareil ياسر طيارة على الاخر، ريتوها هاك هذيك اسمها. فما زاده نوعية واحدة اخرى من غير ما تقعد تجبد تشفط انت معناها خير ما تقول نخاف يتعدالي والا حاجة، مع انه راهو jamais كان باش يتعدى. فما appareil واحدة اخرى زاده موشني، ريتها نهارين بركة في الجيون 10,000 هكاك 11 دينار حاجة هكا. كيفاش كيف ما هكا معناها حتى هي الشكل نتاعها فيها من هنا زاده حتى هي واحدة tube صغيرة هكايا جيدة ما توجعش معناها الخشم نتاع ال bambino. اما كيفاش تخدم بها هذيك؟ Donc اول حاجة هذيك كي تنزل من هنا كاسحه، هي الكلها على بعضها هكا silicone. Donc تنزل ساعة باش تفرغ الهواء، ومن بعد تحطها. تحطها هكا في الخشم نتاع ال bébé hop وتسيب. وقت اللي انت تسيب، المخاط اللي موجود الكل hop باش يهبط فيها هي معناها ملوطه. donc عكس هذه باش تحطها direct وتجبد بهذايا. donc الاخرى اش تعمل؟ تولي تنزل هكايا عليها شوية باش تفرغ الهواء اللي فيها، وكي تحط في الفتحة معناها نتاع المنخار hop تجبد، وقتها تولي هي تجبد لك المخاط اللي موجود الكل. donc نرجعوا هذه الساعة لبلايصتها. هذه وقتها انا خذيتها من Pharmashop، je pense في 20 21، ما نعرفش، حاجة كيف ما هكا، نسيت خاطر طالت بيا المدة دي. خذيتها من قبل ما نولد جميله. ونصيحة لكل الامهات، هذايا وهال physiomer هذايا يلزمهم يكونوا موجودين في ال trousseau تاع ال nouveau-né، معناها حاجة لازمه، مش ماهيش ثانوية والا اختيارية ولا حاجه، يلزم يكون موجود عندك، خاطر صغير اول ما يتولد لا ينجم يمخط لا ينجم يعمل حتى شيء، donc يلزمنا احنا ننظفوا له خشمه بالباهي بالباهي. هذايا voilà هو ال charge نتاعها، هذايا ال charge نتاع ال filtre. donc فما 20 كعبه، هاي سومها 7835 فرنك، خذيتها من ال pharmacie انا. هذايا فما انواع اخرين زاده نظفوا بهم الخشم، اللي هو ماء البحر. ماء البحر فما انواع، فما هذا، مانيش قاعدة نعمل في publicité راني حتى marque، راهو ما عندي حتى علاقة بحتى marque، انا هذوما خذيتهم استعملتهم لبنتي مشاو معاها، يعني نصحتكم بهم وكهو. معني juste حبيت نوريكم خاطر déjà توا وقت برد ووقت شتاء والصغار الكلهم خشوماتهم تتسكر. déjà انا توا بنتي عندها شوية معناها خشمها جري تريف على غالب، الدار كل مفروشه، تجيني كان في البلاصة اللي ما فيهاش لا tapis لا حتى شيء وتقف وتحب تلعب. صغار الكل يعملوها هذيك، طلعوا كلهم كيف كيف، مش كان بنتي انا. donc عندي النوعية هذيا، voilà اهو حتى هو زاد نفس الماركة هذه هكا Physiomer، اما هذايا bébé hypertonique، Physiomer bébé نتاع ماء بحر. donc هذايا هكا، ها شفتوا، تخض وتعمل في الفتحة الأولى، في الفتحة الثانية. هذايا نوع، وعندنا نوع آخر. أنا هذايا شنو اللي ما شجعنيش عليه و حسيت الاخر خير، خاطر ما فيهوش طابو باش يتغطى، ما يقعد عريان هكاكا اخر حتى في وسط الباكو اخر، ها ما نجمش تسكر، لا عليه. donc تو نمشيو للماركة الثانية، نوعية أخرى، هذا Aquamer، حتى هو زاده pour les bébés. هذايا شنو فيه عجبني فيه؟ انا عجبني انه فيه طابو، donc كي تستعمل تغطي، ما يقعدش معناها عريان. ونفس الحكاية كيف الاخر، ها طشه. وهذا حسيته احن شويه، خاطر هذا يمكن يكون ال pression تاعو قوية تريف، وهذايا لا. هذا تشيخ عليه جميلة اكثر، جمولتي تحب هذا اكثر من هذا. يعني كي يجي باش ننظف لها بهذا تبدا تصيح وتبكي، وهذا وحده تجيني تجري تعمل لي هكا تمد خشمها. باهي، هذايا قداش صوموا يا ربي؟ ايه ما مش بعاد برشا على بعضهم. donc هذايا 17750، ولا ما عرفتش est-ce que ال prix ظاهر لكم ولا. donc هذا ال pharmacie زوز خديتهم، ما نعرفش اذا موجودين في les parapharmacies والا لا. هذا قداش صوم؟ هذا 15 دينار، كنت نقرا فيها تو 15000 وشوي، وين كتبوه؟ هاي 15755. donc نتصور موجودين même حتى في les parapharmacies، ما سالتش الحق خاطر déjà خديتهم من ال pharmacie كما قلت لكم، اما نتصور اذا موجودين في ال parapharmacie يكونوا ارخص ارخص ارخص. يعني هذه parapharmacie، قلت لكم Pharmashop، وهذوما خديتهم من ال pharmacie، ما نتصور موجودين donc في les para. نستحفظوا على وليداتنا، وان شاء الله يا ربي ما عندهم سو، ما يكونوا كلهم لاباس. اما ما فيها باس كي من وقت لوقت هكا ننظفوا الخشام نتاع صغيراتنا. بالنسبة لهذوما راهم 3 مرات في النهار، هذوما زوز نستعملوهم 3 fois par jour. اما ماذا بينا مش كل يوم. اذا كان صغيري لاباس عليه، ما عنده حتى شيء، لا عنده لا خشمه يجري لا حتى شيء، juste هكايا باش نعمل له تنظيف الخشم تاع مرة مرتين في الجمعه، فيه الف بركه. اما اذا كان عنده مثلا سيلان، خشمه يجري، ولا تحسه هكايا عنده شوية وسخ في خشمه، ولا صدره يخرخش تريف، ميسالش نعملوا له نتاع 3 4 ايام حتى لين ça va يتنحى. و déjà ال nouveau-né يقول لك à jour، معناها دوبا ما يتولد الصغير pendant حكاية 7 jours هكاكا 10 jours، وهو كل يوم نعملوا له هكايا بال Physiomer هذايا، وتنجموا زاده تستعملوا معاها هذايا. نخليكم توا في وديعة ربي، وان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. اذا عجبكم الفيديو بطبيعة ما تنسونيش عاد فك اللايكات وك الجمات نتاعكم، نعمل عليكم عاد البنات شنو تو. اذا عجبك الفيديو حبيبتي خلي لي j'aime، خلي لي commentaire، واللي ما هيش مشتركة معايا في القناة تشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل فيديو جديد نعمله. توا ما نقول لكم كان بسلامه وفي وديعة ربي، ونتقابلوا ان شاء الله في فيديو واحد اخر جديد. بسلامه.